النهارده هنتكلم عن عالم الياكوزا الغامض اللي فيه الرعب بيقابل الكرامة والتاريخ بيتداخل مع الحاضر. في الرحلة المثيرة دي هنغوص في قلب أشهر عصابات الجريمة في اليابان، من صعود زعيم زعماء المافيا اللي لقبوه بالدب للخناقات الداخلية اللي بتهز عرش أساسات العصابة. هنكشف الحكايات اللي فضلت سر لسنين طويلة، وهنشوف ازاي الساموراي اللي كانت زرع فيهم قيم الولاء والطاعة اتقلبوا وتحولوا لأخطر منظمة إجرامية في التاريخ. وكمان هنتفرج على اقتصاد الياكوزا المعقد، وهنعرف ازاي جمعوا ثروات ضخمة واستخدموها عشان يأثروا في السياسة اليابانية، وده خلى قوة اليابان الاقتصادية معتمدة على البيزنس بتاع الياكوزا. لكن القوة الكبيرة للاقتصاد بتاع الياكوزا بدأت بعد تدمير اليابان. عشان نقدر نفهم القصة بالتفصيل لازم نرجع لورا شوية، لأن القصة وراها حكاية. القصة بدأت سنة 1150 ميلادية. بعد سنين من ضعف الأسرة الحاكمة في اليابان، بدأ الأغنياء أصحاب الأراضي يلجأوا لمجموعة من المرتزقة اسمهم الرونين، مجموعة منظمة وليها قوانين صارمة سموها القوانين السبعة. والقوانين ديت هي العدل والولاء والاحترام، الصدق والشجاعة والثبات، وأهم قانون الشرف. التزام الجماعة بتاعت الرونين خلاهم مطلوبين بكثرة لحماية الطبقات العليا في المجتمع، وفي نفس الوقت أكسبهم احترام وتقدير العامة. وده استمر لحد ما عائلة اسمها عائلة الميناموتو اجتمعت مع عائلة تانية اسمها عائلة تيارا، وقرروا يتحدوا أسرة الإمبراطور الياباني. وبكده بدأت حرب استمرت 20 سنة بين الجيش الملكي وجيش الرونين، وانتهت الحرب بانتصار الرونين انتصار ساحق. ورغم قوة الرونين إلا أنهم فضلوا موالين لعائلة ميناموتو اللي بدأت الحرب، وبكده أصبحت عائلة ميناموتو هي العائلة الحاكمة في اليابان. وبعدها قررت الأسرة الحاكمة تغيير اسم الرونين إلى الساموراي، وكلمة ساموراي مشتقة من كلمة سابورو، ودي كلمة كانت تستخدم لوصف قدامين القصر، وتم تعديلها لساموراي وبدأت تستخدم لوصف القوات العسكرية للأسرة الحاكمة. لكن الياكوزا بدأت بعدها بحوالي 400 سنة في فترة اتسمت فترة الحرب الفوضوية. في فترة الحرب الفوضوية اتقسمت اليابان لمقاطعات كتير، فظهرت طرق مختلفة للقتال اللي أدت لظهور طوائف كتير زي النينجا، واللي كانوا بيستخدمهم الأغنياء في عمليات الاغتيال. يعني عايزكم تتخيلوا معايا، واحد من السادة في اليابان عايز يقتل حاكم مقاطعة، لكن الحاكم عنده مئات الحراس المدربين على حمايته، فبيكون الحل انه يأجر حد يتسلل للقصر ويغتال الحاكم. وأمهر ناس في المهام اللي من النوع ده هم النينجا. النينجا سببوا هلع كبير عند القادة، وده سبب تفكك كبير في اليابان. لكن ظهر راجل اسمه أودا سنة 1568 وبدأ رحلة طويلة لتوحيد الإمبراطورية اليابانية مرة تانية، وكان متعهد بالقضاء على النينجا اللي نشروا الرعب في كل مكان. وبعد انتصارات كتير قدر يوحد اليابان سنة 1582 ويحافظ على الإمبراطورية الجديدة تحت سلطته. لكن المفاجأة إنه مش بس قضى على النينجا في اليابان، بل إنه أمر بالقضاء على كل المرتزقة بما فيهم الرونين، ما عدا الرونين اللي بيحموا الحاكم اللي هم الساموراي الخاصين بيه، واللي اتعرفوا بعد كده باسم الجيش الإمبراطوري، مما أدى لظهور فئة جديدة من الرونين السابقين واللي كانوا مدربين تدريب عالي جدا ولكنهم بلا هدف، فتسموا بالماسترلس رونين أو الرونين اللي بدون قائد. وده أدى لطردهم من المدن واعتبرهم مجرمين. ومن هنا بدأوا يتجهوا للعمل الوحيد اللي كانوا يقدروا يعملوه، وهو الدفاع عن المجرمين اللي بيبيعوا الممنوعات زي الأفيون والدعارة والقمار. ومن هنا طلع اسم الياكوزا، واللي بيتكون من دمج 3 كلمات هما يا وكو وزا، ومعناهم 398، ودي رمزية من لعبة قمار يابانية بترمز إلى سوء الحظ. بعدها اتعلموا درس مهم، هو إن القوة الحقيقية مش في القوانين السبعة ولا في الفنون القتالية، القوة الحقيقية في الفلوس. فبدأوا تدريجيا ياخدوا مكان اللي مشغلينهم في المهن الإجرامية، وكونوا طبقتين في المجتمع: طبقة تجار المخدرات اللي بيتاجروا في البضائع المسروقة أو الأفيون أو الدعارة، والطبقة اللي بتشتغل في بيزنس القمار. وبسبب نجاحهم المادي القوي أصبح ليهم سلطة كبيرة على المدن اللي بيشتغلوا فيها، فبدأوا ينظموا نفسهم ويتحكموا في المدن بالقوة. وكان أي تاجر عايز يشتغل لازم يدفع لهم إتاوة عشان يسمحوا له. الدخل المادي الكبير قدر يساعدهم إنهم يبنوا منظمة ليها قائد، والقيادة في المنظمة دي ليها شكل هرمي فضل موجود لحد النهاردة. على قمة الهرم القائد الأب واسمه أويابان، وتحتيه الأبناء واسمهم كوبان. تجار الممنوعات وصلوا لقوة عالية جدا في المجتمع بسبب انهم كانوا بيدفعوا فلوس كتيرة جدا للوزراء وللإمبراطور، وده خلى الإمبراطور يقرر يعطيهم لقب ساموراي وسمح لهم انهم يحملوا السيوف. وفضل تجار الممنوعات يكبروا بشكل سريع، وبدأت الناس تطلق عليهم لقب الياكوزا،
وفضلوا ينتشروا بشكل كبير لحد سنة 1940. لكن بعد قرار الإمبراطور الياباني بدخول الحرب العالمية الثانية تم تجنيد أي شخص بيقدر يقف على رجليه ليخدم في جيش الإمبراطور، وده فتت الياكوزا بشكل كبير. وفي سنة 1945 حصل أكبر مفاجأة في تاريخ كل الحروب. أكبر انفجار في تاريخ البشرية، أكتر من 250,000 شخص ماتوا في ثواني معدودة، ده غير مئات الآلاف ماتوا من الإشعاع النووي. General Yoshijiro Umetsu of the Imperial General Staff signs for the Japanese Army. The surrender documents by which Japan agrees to lay down arms completely and to obey all Allied orders issued by General MacArthur were printed by the Army. وبكده أعلن انتهاء الحرب العالمية الثانية بعد أكتر هزيمة مذلة في تاريخ كل الحروب. وبعد انتهاء الحرب بدأت اليابان تعيد بناء نفسها. في الفترة دي الفقر انتشر مع عدم الاستقرار، ودي كانت أفضل فرصة للياكوزا إنهم يعيدوا تنظيم نفسهم، خصوصا إنهم كانوا أذكياء، فكانوا أحيانا بيساعدوا المدن الفقيرة بالفلوس اللي بيعملوها من تجارتهم في السوق السوداء. لدرجة إن في سنة 1963 وصل عدد أفراد الياكوزا لحوالي 200,000 عضو. وفي الفيديو الجاي هنتكلم عن التاريخ الحديث للياكوزا وسيطرتهم المحكمة على اليابان، مش بس سيطرتهم على عالم الجريمة بل على عالم السياسة والاقتصاد كمان، لدرجة إن أشهر رئيس وزراء في اليابان الرئيس شينزو آبي طلع متورط بعلاقات كتيرة جدا مع الياكوزا. فما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان تشوفوا فيديوهاتنا الجاية وتدخلوا شوفوا فيديوهاتنا القديمة، وافتكروا دايما إن القصة وراها حكاية.